ولا لا؟ لا، ما عنديش، ما حبيتش نعمل فيسبوك خاطر يسبوا فيه بزاف ويعايروه. ما عنديش فيسبوك، والله ما عندي فيسبوك، وفيسبوك ما نقراهش. المساعدين تاعي ما يقراو يقولوا لي، لان كاين الناس اللي يتكلموا، كاين الناس اللي شوية، كاين اللي يبالغوا، كاين اللي عندهم مشاكل شخصية يتقرعوا في الفيسبوك، يعني بصفة اللي ما تشرفش.